السلام عليكم azul fellawen. اليوم ندير لكم حلوة جافة la virgule بهذا الطابع، gâteau sec toujours المناسبات هذه تاع الصيف. الله يكثر افراحنا ان شاء الله. كنت تخدم la virgule المولايين لازم تخدم ال modèle ال moule نافني كيف تعجب. يعني نروح المقادير سعر 200 ارض pardon سعر خاطر la quantité تاع سعر غرض المارغرين كيستخدم toujours فلوريال نغلا وينا نورماليا ثايد فلوريال. سعر غزق الكيس الزيت، سعر 4 ملالين، سعر الكيس تويسكو ويا شوكولي ورا شي بسطح تيس خدمة خدمة الكيس تويسكو سنات باكين la levure، سعر 3 غنجاوين noix de coco الزيت، 3 غنجاوين الكاوكاو، وحيد شوية la vanille. هذا الفرينة غادي تجمعها. نعاودها بالعربية. عندي 500 غرام تاع مارغرين، عندي 4 بيضات، نص كاس زيت، كاس تاع شوكولا تويسكو درت هادي تويسكو، عندي جوج باكيات خميره تاع خميره كيميائية جوج اكياس، عندي 3 مغارف كبار تاع noix de coco محمصه، عندي 3 مغارف كبار تاع كاوكاو محمص تاني ومرحي، عندي شوية فانيلا. الفرينة حسب الخليط. انا نجمع المقادير، راني نصور وحدي، نجمع المقادير ومن بعد نوليو. شوفوا العجينة تاعي كيفاش جات، هاليك رطبه، راني حليتها بالحلال. بديت نقطع بالقطعه، بصح بالك تغلطوا. مرة ديروا هكذا، مرة قلبوا الطابع هكذا باش تجي الحبة مع وقتها، بالك تغلطوا. هاليك انا نكمل هكذا نديرهم في السنيوات يطيبوا، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديكوريوهم. نكمل هكا حتى تغلطنت افريد. خدمت تكا المقلوب افريد هكا افريد قلبنتت باش غت ما كنت سنات سنات باش تعرق نتا ما راه تعدي تصنت تعرق نتا. نكمل هكا ينيا غتسكراك سنيوه غادوانت، ومن بعد نقولك تتسينا مكرا مكات نديكوري. انا البنات les sablés تاوعي كيفاش جاو، لصقتهم بال Nestlé caramel، صنت Nestlé caramel voilà. خدمة غاسل ال chocolat blanc، chocolat blanc وحدس وسخدم غادي ندير وسخدم والو chocolat blanc وحدس. هذا تسرسغ هكا وليمت بعد سمغ الديكور. لا la cerise هكايا هاد جبت حتى قارنت، ومن بعد ما قارنت تنقرق لي كيسات، بعد تولي في طبق تقديم. على البنات هذيك la recette تاع تويسكو خرجت منهم هادو القلوبه، درت deux modèles منهم، درت هادو القلوبه مع هادو. شوفوا كيفاش جاوني، جاوني ما شاء الله، ان شاء الله يعجبكم. قسمت العجينة، درت في هادو ودرت هادو القلوبه en même temps. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.